احسن من هذا. هذا مجرد على مود نسوي ضغط للصاعد والنازل، تعرفون، على مود يعني نشوف شغلنا انه قبل لا نكمل السيراميك انه ما عندنا شيء ينقط او شيء. فمثل ما تشوفون هنا حبايبي جبنا الصوندات، وهنا خلينا هذا التفلون على ال nipple والتطواله، انتم سموها يمكم عرموطه واحنا نسميها يمنا تطواله. فمثل ما تشوفون حبايبي سديناها بالسكون سبانه وخلينا هاي الصونده الصفراء على مود احسن، يعني ترتيب احلى واحسن من ما انت تشده تقطع وصل وهاي السوالف البواري. يعني كل شيء تعرف الواحد كل ما يشتغل وتعبر يتطور، يعني شغله يتطور. هنا أنا خلينا هذا ال check valve على مود شنو؟ لا تطلع البوري اللي فوق وتنفيس وما ادري شنو، يعني هذا الشغل عادي يصير. هنا جابوا لنا الغداء، الترتيب الحمد لله، وطلعنا للسطح. هذا السطح مال العمارة الثانية، فتشوفوه يعني مبهدل او ما معدل، هذا ما مالتنا، المهم احنا سطحنا غير. وهنا كملنا الحمد لله والشكر بواري وشديناهم.